الله الرحمن الرحيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب صل على محمد وآله وخلصنا من النار يا رب يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا موتي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو الشديد المحال يا من هو السريع الحساب يا من هو الشديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برحان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان سبحانك الغوث خلصنا من النار يا رب يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خذا كل شيء لهيبته يا من قاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من قامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل المملكة سبحانك إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا غافر
غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مدلك الأسارى سبحان يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفضل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا لا إله إلا يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل المملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل محموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا عدتي عند شدتي يا رجاء عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غناي عند افتقاري يا ملجئي عند استراري يا معيني عند مفزعي سبحانك الغاث خلصنا من النار يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا طبيب القلوب يا منبر القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الحموم يا منفس الغموم سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا محيل سبحانك يا يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان
يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرأفة والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا محيمن يا مكفن يا ملكن يا مبين يا محفن يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم سبحانك يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده الرحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم سبحان يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينظر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحان يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحب يا رازق الأنام سبحان الغوث اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رزي يا زكي يا بدي يا قوي يا ولي سبحان الغوث يا من أزهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لا يعتك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا الغاث الغاث يا ذا النعمة السابغة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحان
يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راهم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات. سبحان الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منبر يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر. سبحان يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلال يا رب التحية والسلام يا رب القدرة والإنعام. سبحانك الغاث يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين. سبحانك الغاث خلصنا من النار يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا هرز من لا هرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له. سبحانك الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط. سبحانك لا إله إلا أنت الغاث ليس من النار يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا معين من استعان يا مغيث من استعاص. سبحان الغاث يا عزيزا لا يزام يا لطيفا لا يرام يا قيوما لا ينام يا دائما لا يفوت يا حيا لا يموت يا ملكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما يا يجهل يا صمدا لا يدعم يا قويا لا يزعم. سبحانك الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا سار يا نافع. سبحانك لا إله إلا أنت الغاث
من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم، يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا عز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا يا كريم الصف، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق. سبحانك يا من هو في عهده وفي، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قوي، يا من هو في قربة لطيف، يا من هو في لطفه الشريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزة عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد. سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا كافي الشافي، يا وافي يا معافي، يا هادي يا داعي، يا قاضي يا رازي، يا عالي يا باقي. سبحان يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء خائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إليه، يا من كل شيء خائف منه، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء سائر إليه، يا من كل شيء يسبح به، يا من كل شيء حالك إلا وجهه. سبحان من لا مفر إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجا إلا إليه، يا من لا يصعب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحان الغاث يا خير المرحوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستأنسين. سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر، يا قادر يا قاهر، يا فاطر يا قاسر، يا جابر يا ذاكر، يا ناصر يا ناصر. سبحان إله إلا أنت الغاث الغاث يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرب، يا من ينجي الحلقى، يا من يشفي المرضى، يا من أزهق وأبكى،
يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحان الغاث الغاث يا من في البر والبحر السبيل يا من في الآفاق آيته يا من في الآيات برهانه يا من في الممات القدرة يا من في القبور عبرته يا من في القيامة ملكه يا من في الحساب الحيبة يا من في الميزان قضاءه يا من في الجنة ثوابه يا من في النار عقابه سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحب يا من في العفو يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحان الغاث الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا محيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك الغاث الغاث يا أقرب من كل كريم يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرفع من كل رؤوف سبحان الغاث يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد سبحانك الله يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور سبحانك يا من أطاؤه الشريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره خلق يا من فضله عميم سبحانك الغاث اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفسر يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منبه يا مفصل يا مجزل يا ممحل يا مجمل سبحانك الغاث
يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا